مرحبا أصدقائي، كيفكن؟ يلا نعمل كيك اسفنجي. اسفنجي حليب شوي صغيرة. No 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 no. ماما يلا الله يرضى عليك. أنا بدي أقول بس شوي صغنونة. أنا يجي على بالي ما لك شو رح أقول. أهلا وسهلا فيكم بقناة بأكلات زلزلة الصحية، بزلزلة الأكلات الصحية. تعالوا معنا، تعالوا معنا، تعالوا معنا، تعالوا معنا. ظريفة كتير قدام فنجان القهوة الصبح، ظريفة كتير قدام ظريفة القهوة الصبح، ظريفة كتير قدام القهوة الصبح، ظريفة كتير قدام القهوة الصبح اليوم. يا وي. حبيبتي هطلع شوية العسل للتحية. بنصحكم تجربوها، كتير طيبة، رح تعجبكم، رح تعجبكم، رح تعجبكم. شو؟ لا ما فيها شيء، حأجيك اياهم. وهلا شو هاد؟ مع القهوة هاد. وهيك كمان صحية. ده الحساب 5 دولارات. لك هاي ولا هاي؟ واحدة ولا اثنتين؟ كم واحدة بدك؟ واحدة. عمو شكرا عمو. عفوا اشتوكي.